اوه يا مرحبا الساع. ال mission على طول دخلني مع هذا في. والله شكله مريب هذا. خلنا نشوف. We've a minor errand before we reach Urizen. نفس شو السالفة؟ ما يضرب شيء ها؟ بس ينط شو. اوب طلع لنا بفلوس. مطلوب هذا. Oh, genius says be careful. Yeah, no shit, Shirley. Ain't that right, V? I mean, you are fragile at the moment. Wouldn't take much to wipe you out in a sticky situation. I'm just saying that running away is okay. It's always okay to run away if you're not up for it. He who desires but act not breeds pestilence. So it is written. Okay, Shakespeare. Just remember this. You and I like to exist, so get rid of those demons quick, because killing them ain't my stick. I got your back, because dying is whack. Okay, after summoning shadow يقول لك بعد ما تجيب هذا الوحش مالك دق Y على اساس تسوي close range. Lead the ones around you to the big bad kid. Okay انا اهجم فيهم الحين. في okay هو ما يقدر يذبح حد. لازم انا اروح اذبحه. Nice. Okay انا لازم اخلص عليه. Nice. Okay دق X. Okay. Now get to work. At your pin him to the Okay لازم اسوي combo فيهم. ولازم انا اذبحهم. RB ال S في horizontal. Okay. Pierce through. Okay. يعني انا مره متضارب فيه، لازم اخلي الحيوانات يتضاربون. Nice. ما في فلوس. ادري بكم ذبحتكم انا كل شوي اقول فلوس فلوس، بس لازم نسوي upgrade ات يا جماعه، نستوي اقوى. Rise. Okay الحين هاي اسوي له سمون. انا هني ادق في ال B بس. Nice nice nice. عجيب. انا اعطى نفس الشيء صح يا انا. اوه nice. طير يشيلني. نشوف فيه. ترى انا شفته من فوق هذا، تعال خلنا نشيله. كله اذا بتلعبون انتو لازم تشيلون كله فلوس، فنان بصراحة. Nice. ذبحتكم nice صح؟ Okay. تصويب فيه غريب شوي هو. ينط زين، ما في حيلة، بس ها نفس warlock ولا اللي يسمونه مشعوذ. بتعرفون في كل مكان موجود مشعوذ، دائما يستدعي طيور وهذا، سواء افلام Lord of the Rings ولا ربعه، دائما في حد من هاي الموجود. بس العجيب كيف بتضارب فيه. Nice. اوه يطلق رصاص. Nice. RB and LB moves right to the con. Okay. خلنا نذبح هذا. Okay. يضرب لفوق بعد، ما في حيلة والله. ايوه nice. بالجملة. Nice. غريب، اسلوب الضربة ماله غريب شوي. متعود انا اصير انا اضرب، مش متعود ان في حد يضرب مكاني يضرب مكاني اروح اهجم فيهم على هذا. ايه. والله بي وايد في. نفس الشغلات اللي موجودة حق نيرو نيتو. Pierce through. خلنا نكسره. Slice it. Pin him to the wall. Die. The angel that presided o'er my birth said, "Little creature formed of joy and mirth, go love without the help of anything on earth." المفروض اركب فوق يعني ولا شو؟ So high maintenance. Gouge him. اظن مكاني غلط. اسير من هني. مش اظن مكاني غلط صح، حسب شي في فتحة هني. في شيء تحت؟ ايه. Go. خلنا نضرب. Now, اوف slice him. Landing. Okay في double trigger عندي، لازم ادق LB. Nice. Pierce through. Slice him. Die. Nice. Gouge him. Turn him to the earth. واه Pardon me. واه يخرب بيته قو. انا احسبه مسخره من الصبح. اسف يا في، غلطت في حقك انا. كان في دم وايد، خلينا نجمع. اوه هالمكان اللي انا كنت هناك فوق من شوي صح؟ عجيب. هذا orb ابيض. يذكرني في رسوم اسمه Berserk. كان ان في orbs نفس هايل، ما ادري اذا حد فيكم شافه. كان في orb نفس هذيل يستعملهم الشيطان على اساس انه يغوي الناس. Okay اروم اجيب اذا هاي اللي اندقوا اللي عندي، لا اجيبهم قريبي يعالجهم. انا شفتك من This بعيد. bridge looks unstable. Pierce through. زين هو شكله مش ثابت، انا كسرته صح؟ شوفوا الطير. في حياة وراي، وش له؟ زين تنفعني حق boss fight شيء ما بعيده. قريب اذبحه. المهم الرسوم هذا Berserk يتكلم عن واحد اسمه جريفيث. ما شفتوه اكيد. I will not allow him to gain any more power. جريفيث هذا يتعامل مع ال demons اللي هم الشياطين نفس هاي اللي هني، يعطونه نفس الاحجار هاي ال orbs اللي هني، وبعد كان لهن الوان، كل لون. كلهن لهم الوان. لحظة بس شوي خلنا نخلص ضراب واخبركم سالفة ال enemy. خلصنا معقولة؟ ربيت. الحين خلنا نشوف. Purple orb، شوفوا الحجار الشيطانية. فجريفيث هذا يتعامل مع الشياطين، اخر شيء يذبح كل ربعه بيتحول لشيطان انه بيحكم العالم. وفي واحد نسيت اسم البطل تصدقون؟ انه هو كان يحب وحده وهو اللي عانى مسكين، كان واحد طيب بس انظلم وياه. وصلته nice. وانظلم وياه هذا جريفيث الشرير هذا، انا اكرهه الصراحه، هو واحد وسخ. لازم رسوم وايد جديد فوق 21، الا ذبح ودمار وشعوذه بس كان على ايامها شيء جميل الصراحه. انا اسميها رحله البحث عن فلوس، ما ادري داش بنك انا داش. فهاي ال orb ذكرتني بذاك الرسوم، مع ان الاثنين غير عن بعض نوعا ما. انزين LT هاي من الصبح قاعد استعملهم Y، بعدين LT ولا X؟ تزيد قوتهم على الثاني. I have to keep going. Go. At your pleasure. Prepare. Nice. What a nice. Settle back. Here now. Hold RT. Slide. Gouge. At your pleasure. واحد وراي. Die. This is the end. Okay. Settle back. خلنا نذبح هذا. خلنا نلعب هذا. Die. Return. At your pleasure. فنان الشرقف هذا ترى. Rest in peace. اوه. Slide. Settle back. لا انا ما اقدر والله قوي. انا توقعت الثاني اقوى عنه الصراحه، ظلمته. ظلمته الصراحه. وايد ظلمته في ال power. انا قلت اول ما بلعب فيها بتلعوز، ما بعرف شو السالفه. بس صراحه ما في حيله. هاي كيف اوصل لهم؟ صح يقدر ينط هذا صح؟ I must cut off his supply. احنا اكتشفنا هالسوالف. Go ahead. احد دقيت وايد وقفت قريب. في ناس تحاول تضربني. خلينا نرش هذا اللي فوق. ما في فايدة. خلينا نعطيه special ability خفيف. Come back. Reap what you sow. زين. Return ثلاثة. to the underworld. وين الطير؟ Settle back. خلنا نعطيك ability خفيف. Fall to hell. Come back. والله وحش. من يركض؟ كأنه مركض. اسمع صوت الخطوات قلت اوف. من هو هذا؟ بس ما اظن ان نيرو يقدر يسوي هذا. ذكروني في اسمه والله نسيت. لازم اوقف تحت بالضبط يخرب بيته. وين انا بعيد ها؟ يخرب بيته. لازم قياس. من ساعة يبتل الاثنين ويبعض. اوه ما له داعي حتى انا انط. It's your turn. اوه نحن شلينا واحدة من هاي. هاي شو يسوي لنا؟ عندي وحدة بس تعرفون شو؟ أحس في شيء، خلنا نسير. والله لازم ندور سامان. ندور سامان ووحوش بعد شكله. خلنا نسير. هذا. Return. Nice. والله عجيب ال fight ماله. انا جاي حق اجمع فلوس. طعولي هاي. فشكله فيه زيادة. زين وهناك زين. هني اكيد بيطلع لي شيء زيادة صح؟ خلينا نصير هناك ولا هني هناك. خلنا هني يلا. قلت لكم. Reap what you sow. Eradicate them all. Return. خلنا نكسر الصغار اول. وين صار لول؟ Rest in peace. Double S. ممكن double S. والله انه وحش هذا. ما في فلوس. Nice. خلنا ناخذ فلوس. اللي كنت اقول لكم عنه حتى ما له داعي. ما له داعي انا لك حتى. I wonder if I can reach them. بتصل في الساحر اكيد صح؟ يعني في boss. كلهم عندهم دراهم شو؟ العالم تشيل خرده في جيبه. Come meet me. منو يخرد لهم؟ I'm at. Yeah. Keep your panties on. I see ya already. Be right there. جالس افكر فيها هاي كيف تسوق؟ من عطنا لسنة هاي بول. اللي عطنها lesson شوي غلطان احسه والله. والله قاعد اتشاور يا جماعة، عندي 28,000 اخسر على هذا. هذا quick play يمشي بسرعة، promotion. خلنا نتشاور. ها شو؟ هذا يتم nightmare شغال اكثر، هذا okay خلينا ناخذ هذا، مو عندنا سكلات صح؟ griffon وال shadow و nightmare. منو nightmare؟ هاي ربيعي انا من الصبح احسبه ضدي انا من الصبح. تصدقون هذا العود اللي يوم يا في ال fight في الفيديو الثاني اللي شفتوه يوم تضاربنا يا ظني هذا هو ترى. هذا فنان شكله اتعلمه. خلينا ناخذ السكلات مال griffon سكلين. بناخذ combo B مال بذيل لحظة. ما عيبني وايد. اوف شكله فنان. اح طر. باخذ هذا. لا ابغى هذا، ابغى lair. الفيديو يكفي. وين صار؟ 3500 كان هذا. هذا لا. هذا 5000 خلنا ناخذه. ما عندي ولا skill حقه، خليه يولي. ما عندي فلوس حق هذا، ما عندي فلوس حق هذا، ما عندي فلوس اسوي هالشيء الثاني. هذا ما في لا ايتمات وايد. هذا يزيدني stat حقه. وايد غالي والله. خلنا نعطيه double trigger زيادة. بنعطيه vitality زيادة، شكله هذا دوب. بس مشكلة بعد عندي نيرو بعد. نيرو كان اسمه، ما احاول اتذكر اسمه والله. زين خلينا نصير نتضارب الحين. الحين جتني مرتين وعرفنا عقب ان هاي التي وراها boss صح؟ شو قلت لكم؟ والله اعرف. زين اللي وينهم؟ ما يخلونك تقوي الفاضي. Need hog. I never liked this guy. You test. I know you. Dumb as a box of rocks. Let's not even mess with this guy, V. He can't even leave the Qliphoth anyway. Just a Qliphoth parasite. Did you insult me? Uh-oh. I think he hurt me. And he's angry! I'm going to kill you! Not in this lifetime. As the air to a bird, or the sea to a fish, so is contempt to the contemptible. الحين انا بعرف ذاك الباب شو كان فيه. واو والله ما اشوف الريال. خلنا نشيل الراس زيادة هذا اللي ما له داعي. أول شيء لأنه متعوزني الصراحة. خلنا ندقه هذا. خلنا نتفيك حق هذا الفار. Come back. Here now. خلنا نرشه في هذا الطير شلون عقب. الحين طير لأنه فوق هو. اوف والله ما توقعت بينه شيء. لا والله استهنت فيه وايد. خلينا نعدل هذا. اظني هذيل دمه تصدقون هو مات. Come back. دم واحد هذا اعتبره ميت. خرب بيته طيب. Slice him. خلنا نذبحه. نرجع القدم. The cut worm forgives the plow. What do you say? Okay, alright, that's not good at all. That's not good. Well, hey, wait, where are you going? Are you running away? That's not a good sign. I'm afraid that that's a little bit more than I can take on right now. حاط ريلك. والله الصراحة انه عجيب، فنان فنان فنان، ضربته وايد حلوة الصراحة، وايد حلوة. Confirm ريت هذا stylish، هذا stylish من خاطر. We're alive! We made it! It's our lucky day, V. Let's go find a game of cards. These Qliphoth roots, they're everywhere. Well, we are underground. Then I guess we have some clearing up to do. And me without my gardening shears. Huh. هذا كانت المهمة حقه. يو خلص الفيديو. لعبة عجيبة الصراحة. يلا اشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله.